سيادنا السلام عليكم متتبعي موقع تاكسي بريس، قناة تاكسي بريس، كنرحبوا بكم مرة اخرى. وكذلك اليوم في اختتام فعاليات معرض تاكسي اكسبو، معنا كذلك اليوم ضيوف اللي غادي نقدروا نتعرفوا عليهم. سيادنا مرحبا بكم، كنرحبوا بكم. الاسم والصفة؟ فائز عبد الكبير. اليوم كنزوروا المعرض، حضرتوا فعاليات من الافتتاح الى اليوم كذا؟ انا من الفيدا، انا كاتب عام في الفيدا، والسي العلوي هو كاتب عام ديال النقابة الوطنية، هو اللي قال لي يلاه تمشي معايا. السي العلوي وكنشكرو هو بزاف، والسي حسن والسي عابد والسي توفيق، هما قالوا لي يلاه نمشيو. كلمة بالنسبة لكم نتوما كمهنيين، كيفاش جاتكم الاجواء ديال المعرض؟ كيفاش شنو هي الاضافات اللي عطاكم المعرض؟ المعرض كنشكر المعرض المنظمين ديال المعرض، ولاول مرة كيكون المعرض هنايا وعجبنا، وكاين فيه الاثمنه مناسبة وهذاك الشيء مزيان. معنا كذلك ضيوف اخرين اللي ما باقيين معنا. الاسم والصفة؟ سبحان مبدل الاحوال، ما كايناش ربع ساعة باش قلت لي راه غادي معاك لورجي ولا غتمشي للعمرة، قلت لي راه هي من هذا الهضرة، قلت لي غادي معاك دابا ولا العمرة. وسبحان الله العظيم يلاه تزاكلنا، هضروا قالوا فائز عبد الكبير، قلت لي تكلم ما تاقش، قلت لي واش عليا، كنقول لي عبد الكبير. كيفاش كتشعروا انت فزتي كفائز بالعمرة؟ لان كان البارح كان فائز واليوم فائز، بغينا انت الشعور ديالك وانت كتفوز يعني بطاقة سفر لاحسن موقع اللي هو البقاع الطاهرة ديال مكة. ما قادرش نعبر لك على الفرحة ديالي، و هذاك والله لا والله العظيم ما كنت موقع غادي نفوز، ولكن الله بغى الكلمة. وكنشكر المنظمين وكنشكر اوليبيا وشكرا. كذلك معنا الاصدقاء ديال الفائز بعمره ديال فائز بتاشيره او عفوا قاسمة ديال العمرة. العلوي العلوي احمد نعمش. هذا المعرض والله الا كنفتخروا به، لانه فيه شنا فيه حوايج اللي هما ما عمرنا شناهم برا، وشنا فيهم تخفيضات ديال هاد بحال هاد اوليبيا ديال الزيت وبحال هاد. ما كنشكروا هاد الناس اللي قاموا بهاد المعرض هذا لانه فيه مستوى. انتم كسائقين وكمهنيين كيفاش كتشعروا انكم انتم عندكم اليوم تحققت لكم الامنية ديال انكم يكون عندكم معرض؟ لان غالبا كنشوفوا معرض ديال الاثاث ديال هذه، ولكن اليوم كاين معرض ديال السائق ديال الطاكسي. نعم اسيدي، حنا هذا حنا السائق ديال الطاكسي، المهنيين ديال الطاكسي، حنا عندنا عراقيل شوية مع ملي سمعنا هذا المعرض حنا فرحنا، وقالوا تخفيضات في السيارات كذا الى اخره. ملي جينا ما كاين حتى شي تخفيض في السيارات، وحنا تفاجئنا بان كذا تكون هذه الولاية هنا، وغادي نقولوا لهم يا ودي ها الخلل فين كاين على السيارات. بالمناسبة ما قطعتش، بالمناسبة الكلمة اللي كتقول للصديق ديالك انت هو كيفوز بعمره. الصديق ديالي هو جينا نهار الافتتاح الصباح، وعاود جينا في العشية، وعاود رجعنا وجينا نهار ايام السبت، واليوم ما كنا غنجيو قلنا لا ضروري خصنا نمشيو نحضروا في ما في بالنا حتى شي حاجة. حنا كتبت لي العمرة ملي جينا هنايا تسمع هو الفائز كيتساهل. مشاهدينا الكرام، مرة اخرى ان شاء الله باقي نتلاقاو معكم، باقي في المعرض، باقي في اختتام الفعاليات ديال المعرض. الى اللقاء، كنحييكم.